كتعاني من الكحة أو السعال الحاد، الحمى الشديدة أو العطس. وصفة اللي كتطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب، وصفة مجربة 100% لمدة 3 أيام كتخلصوا نهائيا من هذه المشاكل. ما تحتاجوش نهائيا تشربوا أي دواء أو تشريوه من الصيدليات. هناو نهائيا من هذه الناحية، وصفة بمكونات طبيعية في متناول الجميع. فإذا عندك ألم في الصدر وضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة. من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي، إذا كانوا عندك هاد الأعراض ديري هاد السيرو وتفكريني. إذا كان عندك ألم في الحلق، ألم في الرأس، ألم في الجسم كامل، الدوخة، الكحة، ضيق في التنفس، فحتى الناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه بزاف، فما عليك اختي غير بهاد الوصفه. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو لاكثر واكبر عدد من اللايكات باش يوصل لعدد كبير ديال الناس وكل شيء يستافد، ولنا الاجر كاملين ان شاء الله، ويا ربي شافي الجميع. فخليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقوا معايا. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا المكون اللي غادي نحتاج في الوصفه اللي هو اوراق الزيتون. فكيف ما كنعرفوا اوراق الزيتون فهي غنيه عن التعريف ومتواجده في جميع الاماكن. نقدروا نشريوها او لا نقدروا نلقاوها في الاشجار، فكتكون في العديد من الاماكن. هنايا بالنسبه لاوراق الزيتون فهي رائعه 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 للغايه بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الكحه او السعال الحاد او الكحه المزمنه، الناس اللي فيهم كتجيهم الحمى الشديده، كيجيهم العطس، ضيق في التنفس، ارتفاع درجه الحراره. يعني هذه الوصفه هذه نتخلصوا من خلالها من جميع الالام اللي كتكون في الجسم ديالنا، الام الحاده. كيف ما كنعرفوا احنايا مقبلين على فصل الشتاء، مقبلين على واحد الوقت اللي كيجيونا فيه كيف ما قلت لكم الكحه والسعال. فهاد الوصفه هذه غادي تخلصوا من خلالها من هاد المشاكل بصفه نهائيه. كيف ما كنعرفوا ان اوراق الزيتون فيهم واحد الماده رائعه، ماده اللي من خلالها كنتخلصوا من هاد المشاكل اللي ذكرت لكم من قبل. والوصفه فهي جد سهله وبسيطه بمكونات متوفره في كل بيت. فالغرض من هذه الوصفه ان المكونات كيكونوا متوفرين، وصفه اقتصاديه وفي متناول الجميع. دابا غادي ندوز وغادي نحضر معكم الوصفه على بركه الله. بالنسبه لاوراق الزيتون هنايا فيمكن لكم تستعملوا حتى هاد الاوراق اللي كتكون يابسه ديال الزيتون، يمكن لكم تستعملوها، ماشي بالضروره تكون عندكم اوراق طريه بحال هاد الشكل هذا، ولكن حتى هاد الاوراق اللي كتكون يابسه على هاد الشكل اوراق الزيتون فكتباع عند العطار او العشاب. الناس اللي ما متوفرش عندهم هاد الاوراق ولا ما حداهمش شي اشجار ديال الزيتون يمكن ليهم يكتفيوا بهاد الاوراق اللي كتكون هكا بهذا الشكل هذا، يعني يابسه، فيستعملوها فلها نفس النتيجه، غير ضاعفوا الكميه ديال هاد الاوراق هادو. عوض ما تستعملوا 6 او لا 8 أو ورقات او لا، بالنسبه للكميه اللي غادي تستعملوا هاد الاوراق الطريه دوبلوها في هاد الاوراق هذه اللي كتكون يابسه. غادي ناخذ واحد الكاسرونه كيف ما غادي تلاحظوا معايا، وغادي ناخذ واحد الكميه من اوراق الزيتون. بطبيعه الحال غادي نغسلوها جيدا، ما غاديش ناخذوا واحد الكميه اللي هي كبيره، فغادي ناخذوا فقط هاد الاوراق هادو تقريبا واحد 6 او لا 7 اوراق على هاد الشكل هذا. ما كتلاحظوا من بعد ما غسلت اوراق الزيتون فغادي نوضعها في هاد الكاسرونه هذه، وغادي ندوز وغادي نضيف عليها واحد المكون اللي هو سحري اللي هو القرنفل اولا المسمار. فهاد القرنفل اولا المسمار الا كنت متوفر عندكم مدقوق اولا مطحون فاستعملوه كاخر مرحله. انا غادي نوريكم فوقاش غادي تستعملوه. الا كان عندكم هكا على شكل هاد الشكل هذا، يعني ما مدقوق ما مطحون، فاستعملوه في هاد المرحله هذه اللي غادي نديرو في الكاسرونه. فانا غادي ناخذ 3 حبات من القرنفل اولا المسمار على هذا الشكل هذا،
ايضا. وغادي ناخذ المكون الثاني اللي هو القرفه اولا الدارسين. القرفه اولا الدارسين، فكيف ما قلت لكم ايضا اذا كانت عندكم القرفه اولا الدارسين مطحونه اولا مدقوقه فاستعملوها في المرحله اللي غادي نوريكم من بعد. انا هنايا ما عنديش مطحونه فغادي نستعملها دابا. كيف ما قلت لكم الا كانت عندكم هذا الشكل ديال القرفه ما مطحونه ما مدقوقه فاستعملوها في هذه المرحله هذه اللي غادي نوضع واحد القطعه من القرفه اولا الدارسين. نوضع تقريبا واحد الكأس ممتلئ من الماء على هذا الشكل هذا. دابا مباشره غادي ندير المكونات ديالي فوق نار تكون متوسطه، ما تكونش مهيله وفي نفس الوقت ما تكونش مجهده، باش الوصفه ديالنا تكون على نار اللي غادي تخلي لنا المكونات ديالنا كيطلقوا لينا جيدا في هذا المحلول هذا، ونحصلوا على واحد المحلول صحي 100%. وبطبيعه الحال غادي نغطيو على هذه الكاسرونه باش ما يمشيولناش المزايا ديالهم كيف ما قلت لكم في البخار. المرحله هذه غادي ناخذوا الحامض اولا الليمون. هنا عندي حامض اصفر اولا ليمون اصفر وليمون اخضر. بالنسبه لهذه المرحله هذه الا توفر عندكم اي حامض ناي فيمكن لكم ديروه. انا غادي نستعمل هذا الحامض هذا الاخضر، فعنده واحد القوه واحد الجهد زوين اللي من خلاله كي نحصلوا على واحد النتيجه اللي هي سريعه بزاف. فهذا الحامض الاصفر اولا الاخضر عفوا فهو عنده واحد النتيجه خياليه وكيعطينا واحد القوه في الوصفه. وحتى هذا الحامض الاصفر غير انا كيف ما قلت لكم كنفضل الحامض الاخضر اولا الليمون الاخضر. هنا غادي ناخذ واحد النصف وغادي نزولوا القلب ديال هذا الليمون اولا الحامض على هذا الشكل هذا. يعني القلب كامل غادي نزولوه جيدا. فهاد الوصفه ايضا كتحيد لنا حتى السموم من الجسم ديالنا، كتنقي لنا الجسم ديالنا من السموم كيف ما كتلاحظوا. فكنحصلوا على لب ديال الحامض اولا الليمون. كيف ما كتلاحظوا من بعد ما غلى ليا الخليط ديالي غادي ناخذوا واحد الصفايه وغادي نصفيو الخليط ديالي على هذا الشكل. غادي نضيفوه على داك الحامض اولا الليمون كيف ما كتلاحظوا. وكيف ما سبق ليا وقلت لكم فهاد المكونات هادو الا كانوا عندكم مطحونين فيمكن لكم انكم تستعملوهم مطحونين. تاخذوا تقريبا واحد راس ملعقه ديال القرنفل اولا المسمار، وتاخذوا ايضا راس ملعقه ديال القرفه اولا الدارسين وتضيفوها في هذه المرحله الاخيره. يعني تاخذوهم وتضيفوا منهم واحد راس ملعقه وتخلطوا جيدا على هذا الشكل هذا ملي تضيفوهم كاخر مرحله. اذا كانوا عندكم هكا كيف ما قلت لكم كيف ما انا عندنا هكا مكونات اللي ما مطحونه ما مدقوقه فضفتها في الاول باش كتطلق لينا المزايا ديالها وكتعطينا نتيجه احسن. حيت الا جيت وضفتها هكا قطع فوق هذا الماء هذا اولا هذا المحلول عفوا فما غادي تعطينا حتى شي نتيجه، بالعكس فكل ما استعملناها هكا يعني مطحونه في هذه المكونات فكتعطينا نتيجه من احسن اننا نضيفوها في مع الخليط وهو كيطبخ لينا. هذه هي الوصفه كيف ما كتلاحظوا وصفه سهله طبيعيه 100%، نتيجتها رائعه مباشره. وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبه لهذا المحلول كيفيه الاستعمال ديالو فهي جد سهله وبسيطه كيف ما كنقول لكم دائما، حيت المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعيه، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفتره هذه. ما نقولش لكم النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها غادي تحسوا ملي غادي تشربوه، يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي. حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا
يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعه الوصفه فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجه مضاعفه. هنا بالنسبه للوصفه ديالي كيف ما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعه الحال، وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم، وغادي تبقاو مغطيين. فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل. وفي الليل بطبيعه الحال هذه الوصفه كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجه. المهم ديك الساعه نتوما حتى يديكم ناس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفه، هي جد سهله وبسيطه وكتعطينا نتائج رائعه كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي لايك باش هكا تعمل فائده على الجميع.